السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيرات خواتاتي راكم دايرين؟ إن شاء الله تكونوا قاع بخير بصحة جيدة. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو رجعنا مجددا لي فلوغ برا في الحوانيت. هنا راني عند ماغازان توتا نورو اللي جاي في البولفار دو لا ميزون بلانش دون لو 14 في الكاني. دونك راهو جاب هنا لي كيسات جدد تاع الكاطو، وكيما مداري تاني هادوك الطوابع ودوك صواح تاع الكاطو كاع راهم كاينين عنده. جاب شويه صوالح جدد وكاين صوالح اللي مداني نشوفوهم. دونك درت جوله خفيفه عنده. هنا كما كنتو تشوفوا صابون مارسي جاب بكثره ستاهي بلاصي فيه. هنا هاد الطوابع تاع الصابلي، شوفوا هاد الموديل كي داير. عنده هادو تاني اللي كانوا من قبل مازالهم كاينين، هادو اللي دايرين كيما العرايش، كاين اللي كيما البيبغون، كاين مدورين، كاين تاع قلوبه. دونك هادو 1 اورو، كاين صوالح اللي يديروا 1 اورو، كاين اللي 2 اورو، ماشي كيف. هنا تاني لي كيسات. هنايا الحبل تاع الماعين كما راكم تشوفوا هاد الصوالح كاع 1 اورو 1 اورو. ومن تاني بداو الماعين وكاع كلشي هنايا 1 اورو، كل حاجه دير 1 اورو. طوا سيري بالمتر، مش عارفه شحال دير المتر. هنا تاني كيسات راه عنده بكثره تاع المشوك، هادوك الصغار كبار. هذا الوراق تاع الكاطو هذا يدير 1 اورو. كاين واحد اخر تاني يدير 3 اورو كبير عليه. هاد لي كيسات ملاح تاع مشوك جايين صغار، هادو كاع 1 اورو منا. هادو لي بوشادوي تاني 1 اورو، بصح بانت لي صغيره بحال تاع دير غير حاجه صغيره، ماشي تاع كريمه تكون عندك بزاف ولا غير كاش ديكوراسيون صغيره كيما هاك. طوابع تاني تاع الكاطو كاين تاع بلاستيك تاع الحديد، هادو تاع القلوبه تاني 1 اورو. كاين تاع النجمه، كاين تاع طورنو ولا تاع صابلي ولا، هادو دائما كاينين. كلشي 1 اورو. صفايه تاع بلاستيك تاع الحديد، كلشي 1 اورو. من البلاستيك تاني كاين تاني السنيوات لي بلا، هذا 3 اورو بلا صغير، هذا 4.50 اورو. هنا يبداو كل وحده وسومتها ماشي كاع 1 اورو. هذوك لي بواط كاين تاع 3 اورو كما راكم تشوفوا. جاب تاني طواجين كبار. جاب هاد شوف كي دايره فيها 3 تاع كيدز لايف اوفال 17 اورو. طاجين هذا كبير، هذا يدير 46 اورو. وهنا كاسرونات وكاع كيما مداري كل وحده وسومتها، كاين الكبيره وكاين الصغيره. هنا اللي الباتير يدير 13 اورو. لي ميكسر فات شحال السومه تاعهم، ماشي غاليين. هذا الطواجين يتباعوا السيري فيها 3 شكون كبير ومتوسط والصغير. جاب هادو القدور راهم جدد تاني كحلين بالدوغي. هادو تاني تاع البيستاش والكاوكاو كاع 25 اورو فيها 6، والصغيره عليها فيها 4 دير 20 اورو. البلاعات تاعها ماشي تاع الزداج، راني شفتهم تاع القرن كي بلاستيك. ترموات كاين صغار تاع 10 اورو، كبار تاع 12. الطباسه 2 اورو 50 وكاين تاع 2 اورو. هادي كاين فيها في الارجون، كاين في الدوغي. هنا رفدت البلاع تاعها تاع البالي تاع الزداج، بصح هو ماشي زداجه تاع بلاستيك دير 20 اورو. كاين دوغي وارجون. كاين هاد السيرفيس تاني تاع كافي نوار. هاد البواطه تاني البلاع تاعها تاع حديد دوغي كما كنتو تشوفوا بهذاك الحجرات تاعها. ديك البواطه دير 19 اورو، دسي فيها كاطو ولا. هنا تاني زلايف لي بلاطو. هنا كل حاجه وسومتها ماشي كاع 1 اورو. 1 اورو راهي في الدخله. اكثر من 900 حاجه دير 1 اورو. البراريد تاع لاتاي الكيسان، البراريد كاين تاع 12 اورو. الكيسان جاب هادو تاني تاع 12 كاس تاع لاتاي. هنا تاني طواجين كنت شريت انا واحد رمضان، شريته متوسط. كاين الكبير متوسط والصغير كاع. هنا تاني هادو تاع لي زيبيس وتاع فيهم تاع لي زيبيس فيهم اللي يديروا مقارون وكاع. سيري فيها 4 جو دير 20 اورو. هذا تاني وراق، شوفوا هذا مليح، هذا يدير 3 اورو كبير.
ما يدورش في اليدين كيما الاخر جاي رقيق. هنا كاين لي برودوي، كاين لي شامبوان، لي سوان، صابون، لي لانجات، جل دوش، كلشي هنا تاني كل وحده وسومتها. لي طاجين هادو راهم 40 اورو، جاي تحديد والبلاع تاعو تاع فخار، كاين كيفه في النوار. ما عرفتش البري تاعه ماشي حاطين. كاين هذه تاني تاع لي غاطو تاع لي طاخت 10 اورو. وهنا كاين لاستيكات المساسك. هنا تاني هادو جابهم جدد لي بلاطو تاع المول تاع غاطو تاع دخليهم في الكوشه وكاع 5 اورو الواحد. كاين اوفال، كاين يقولوا له ريكتانغولار، وكاين كاري، والله اعلم كاين مدور. هنا لاستيكات مساسيك وكاع هادوك لي زاكسيسوار كاع 1 اورو. لي بروسادون شحال من حاجه هنا ب 1 اورو. هنا صالح تاع البريكولاج تاني كلشي ب 1 اورو. لي بانسو، المسامير، لي تورنوفيس، سكوتش، كلشي 1 اورو. هنا تاني جل بور لي مان، لي ماسك فريكتوس تاع الشعر هادو تاني ملاح 1 اورو. دي زودوريزون تاع الديار وتاع التواليت حاشاكم تاني 1 اورو. صابون البلدي، صابون البلدي تاني 1 اورو بزيت الزيتون. صابون نوار. هنا تاني كاع كلشي 1 اورو. لي لانجات تاني تاع الغبره 1 اورو. لي لانجات بيبي تاني 1 اورو. كاين تاني طباسه، كاين هذاك البرودوي تاع التسياق تاني 1 اورو. زلايف في طباسه، كيسان، هاد الكيسان شابين تقال تاني 1 اورو الواحد. هاد الغرفيات الصغار تاني 1 اورو. 1 اورو لي دو هادوك صغيرين، وكبار 1 اورو الوحده. هاد الكيسان ندير لي 3 كاتبينهم فيغا كافي ما يبانوا لي تاع تي. لي 3 1 اورو باسكو صغيرين، 3 ب1 اورو. هنا تاني غرفه هادوك تاني 1 اورو. طباسه هاد الكحلين 1 اورو. هادوك تحت تاني 1 اورو. كاين دي زاسيات كروز وكاين دي زاسيات بلا كما راكم تشوفوا. كاين تاع مرقه وكاين بلا، كاين صغار متوسطين وكبار. ومنها تاني البلاستيك كما راكم تشوفوا البواده، هادوك الطاسات تاع الحمام، لي بواط كبيره صغيره، الكيسان تاع بلاستيك، كلشي هنا تاني كاع هادو 1 اورو. سلل، كلش هنا 1 اورو. هادو تاني 1 اورو. وباغي نروح تاني لواحد المغازان اسياتيك جاي جيت روي بلومبيير. جيت الدي، اذا تعرفوا الدي روي بلومبيير. هنا بنوريكم البولفار دو لا ميزون بلانش. هذا هو اللي ما تعرفش الطريق ولا، هذا هو البولفار دو لا ميزون بلانش. لاصق فيه هذا المغازان تاع 1 اورو، هذاك اللي يبيع السداده. جوست اكوتي دخلنا عند هذاك ايكو سيرفيس اللي كنت صورت لكم عنده الطعام رخيص والسمن وصوالح البلاد. راه جاب صوالح البلاد الشيرات، جاب لي كيسات، جاب صوالح الكاطو، جاب الشيكولا، كلشي. لقيت عنده الكابريس كما راكم تشوفوا. المازهر تاني تاع البلاد ريحته شابه. الكابريس تاني ريحتها شابه. قلت الكابريس بنتها شابه. الكابريس تاع البلاد لا تعقلوا لها تاع بكري. كاين حلحاليه وكاين الماغون. اديت الماغون اللي نعرفها من بكري، هذا الماغون دوري. شتاني ديت من المازهر الكابريس، وديت فلون كراميل. عنده الناباج، عنده هذه يقولوا لها سوبر كريم، عنده تاع الكيوي وعنده تاع الليم. ما ديتش بالك الخطره الجايه ان شاء الله. وعنده تاني التوفيا هذيك اللي جايه كي الكراميل. عنده هنا الليغو، عطر مش عارفه ما قريتهمش ليغو، وشويه هكا صوالح تاع ديكوراسيون تاع الكاطو. دونك راه جاب صوالح البلاد. كيقول لها فيجيكا ونو ماشي فيجيكا، دادا شوكولا دادا. جاب شوكولا ولي شوكولا نوار. هنا لابيل كما راكم تشوفوا تاني تاع البلاد. لابيل اللي موالفه تخدم كاطو تاعها بلابيل، والنونوس الحسل. قلت لكم راه جاب صوالح تاعنا تاع البلاد اللي هو الحسل ولابيل. وحاجه واحده اخرى غادي تفكركم بكري زمن التسعينات، اللي يتعقل على زمن التسعينات. العسل نونوس 1 كيلو يدير 1.99 سي با شير. هنا هذا الطواجين تاع الكسره تاع المطلوع يدير 15 اورو، شكون كبير بزاف. هذه ثاني تاع الكاطو 14 اورو، زوج طباسه 2 ايطاج.
فوالا فيها 2 ايطاج. هنا تاني هذا البلاطو وقيله دير 20 اورو ولا 24 اورو مانيش شاغله. وهذه كيما كنا شفناها عند توتانورو تاني دير شكوا 20 اورو. اسم مدينه. وتكون نوريكم الحاجه اللي كنا بكري في الناير كنا يشروها لنا والدينا ونبغوها بزاف، اللي هي حلوه الترك الشيرات. تعقلوا لها هذه حلوه الترك تاع بكري دير 1 اورو 99 ولا 1 اورو 29. شوفوا تعقلوا لها تاع الباليطه تاع تاع البلاستيك تجي هكا زرقاء فيها هذاك اللي راكب في العود كيما راكم تشوفوا. هذه تاع بكري كنا في البلاد في الناير لازم تكون كاينه، تكون عندنا في في الناير كي يقولوا له الناير فوالا تكون كاينه. هاد حلوه الترك كانت هذه، وكانت القابسه تاع الحديد لا تعقلوا لها. هنا تاني كاين المرجان اللي هو السمن مرجان تاع 2 كيلو. كاين هنايا الزيت المايونيز الليم تاع القرع الخل. هنا تاني كاع في هاد الغيون تلقاي كاع الصوالح اللي تسحقيهم. والسمن كاين تاع البلاد وكاين تاع باري تاني. السمن تاع باري مصنوع بالزبده تاع البقره. هنا الطون ندورو تاني منا كاين الماعين. جايب الماعين، جاب القدور هادو اللي خرجوا جدد، جاب هذا الليمول تاع الكيك هذا المدور. وكاين واحد اخر سامبل وواحد اخر شباب جاي كي الورده. هذا القدور تاني هذه دير 40 اورو متوسطه، ما هي كبيره ما هي صغيره، دير 40 اورو. هادو تاني تاع اينوكس كاين 2 موديل. وكاين تاني هاد القدور الكحلين تاني الاولين اللي خرجوا في عام ولا فايت. والطواجين تاني الطواجين هادو راهم باختو شو يدير 40 اورو الا ما قلتش وقيله 40 اورو. فوالا تاع حديد وثقيل من التحت. وهادو تاني طواجين تاع الكسرة ولا تاع مسمن ولا ما قلتش البري تاعهم. راه كاين التيكي ما قدمت المقالي تاني تاع الشوا، المقالي تاع لي كريب وكاع. هنايا تاني البراري تاع لاتاي ما عرفتش السومه تاعهم راهي. جاب ترموات تاني البراريد شحال من حاجه. كيسان تاع لاتاي تاني تاع 12 كاس. هاد الترموات شكون يتباعوا بالزوج في كرتونه. حاجه مليحه اللي فيهم هذاك البلاع تاعهم لاصق فيهم ماشي ينقلع. هنا رانا في هذاك المغازان ازياتيك اللي جاي في مجيت الدي تاع بولفوار بلومبيير جو بلومبيير وي. المهم هنا الدخله تاعو لا بروميير فوا اني فيزيتي فيه راني مع وحده حبيبتي داتني وراتولي. في الدخله جاي كيما هاك فيه الماعين فيه لي فاز صوالح تاعهم الكثرة الماكله تاعهم وكاع صوالحهم. الروز هنايا 20 كيلو 25 كيلو. هنا كاين لي جو ليموناد. هاد الغيوم ما فتنالاش. رحنا غير نيشان وين كاين الماعين. حنا راكم عارفين الماعين يعيطولنا عندهم بزاف صوالح. هادوك الصنومات تاعهم وهادوك لي البالونات تاعهم كلشي تاعهم غير تاع الشناوه. لي فاز هنايا هاد الفاز كبير يدير 200 اورو جو. وهاد الصغار كاين تاع 75 اورو. هذا راكم تشوفوا فيه مش عارفه على مغلينهم كاع هكا بحال ماشي شابين. وهذا يدير 29 اورو متوسط. وهادو تاعهم تاع الشناوه تاني تحت ما قلتش شحال البري تاعه. عندهم لي فاز بزاف تاع الفخار. وهنا هادو تاني تاع لاتاي تاعهم الطباسه البراري تاع لاتاي شويه مغليين الماعين عندهم. الغرافه الطباسه كما راكم تشوفوا اوفال مدورين. هادو هما ما يعجبوش بزاف غير لي فاز فيهم شويه زعما اللي كاين اللي شابين. الغرافه تاني كل وحده وسومتها. طباسه اوفال عندهم بزاف والغرافه. وهذوك لي فاز كما راكم تشوفوا الفوق.
صورت غير شويه ماشي بزاف. هاد الصغيرين يديروا 95 للواحد، طباسه غير صغيرين تاع صوص ولا تاع هريسه ولا غير صغيرين يديروا 75 سنتيم للواحد، تسمى 1 اورو قريب. هاد لي سالادي يديروا جو كرو 9 اورو، تقال بزاف تاع فخار. ولي فاز عندهم لي فاز بزاف. فوتوا للجهه تاع كونجيلاسيون. هنا عندهم هذيك السمبوسه وكاع شايله اللي تقرا والشيرات. سمبوسه كاين لي بالكروفيت مي كي تقراي تسيبي فيها جيلاتين تاع البور. تحرزوا روحكم ماشي تقولوا غير كروفيت ولا ما فيها والو، كي قاعد نقروا فيها هنايا كاين فيها البور، راه فيها الحلوف. حرزوا روحكم. الحوت وخلطوا معاه الحلوف. دونك واحد يكون على باله بهذا الشيء يقرا قبل ما يكونسوميها. هنا غير السمبوسه هذه عندهم كيما لي كوموريان يديروها بزاف كيما البورك حنا عندنا. هنا تاني شوفوا التمر قالعين له العلفه، يتباع بلا علفه هذا التمر وجاي مدور كي حبه تاع الزيتون ماشي كيما التمر تاعنا طويل. الزبيب صوالح حنايا منشفينهم كيما هاد الحياه تشبه للمونغ مي ما عرفناهاش حتى هي. كاين دي غيون خاويين ما كافش فيهم صوالح. هذه تاني ما نعرف حلوى ولا ماتشيلا ما عرفناهاش، مكتوبه بالشنويه. انا هنا خاصني صوالح تاع السوشي باغي نشري بنتي بيت الصنعه. هذه النوغا تاع الجلجلان اللي يبغي الجلجلان، نوغا تاع الجلجلان. وكاين حلوى تاني تجي يابسه مصنوعه بالجلجلان الجلجلانيه. هذا تاني قاطو غير بالجلجلان. هذه نوغا تاني يابسه. عندهم صوالحهم هما سبيسيال، هما كيسحقوا صوالحهم يجوا لهذا المغازين يلقاو كاع الحيه اللي حوسوا عليها. اما احنا هنا ما نسحقوش حاجه كبيره. عندهم حتى الديول اللي مصنوعين بالروز. انا هادو بانوا لي دود. شوفوا الشيرات ماشي تقول دوده، بانوا لي الدود تاعهم ما تقاطو على شكل دوده ما حلوه. المهم راه يبان كي الدود. هذه تاني تبان كي القاطو كي الغريبيه في لي بواط تاني. هذا تاني غوفريط بنوات كوكو قاطو سك نورمال الحره. كاين تاني هذا الكاطو داير كيما القريوش، تقول القريوش هو مكسر، وهادو تاني كي لا جولي يتباعوا بالزوج. وكاين تاني قابصه فيها شحال من بواطه لداخل كما راكم تشوفوا فيها بزاف من كي لا جولي. مي مش عارفه لا ياكلوها ولا يطلوا بها الكاطو ولا مش عارف. هنا الخضره والفاكهه. كاين تاني خضره اللي ما تعرفيهاش كي تاعش واش تصلح. هذه كيما البطاطا الحلوه وهي حمراء سبحان الله، دايره كيما البيطراف. صورت غير شويه ماشي بزاف. كاين واحد الشطوطه تاني تقول تقول غير عروق تاع حشيش ما يصلحوش مي هما نظن ياكلوهم مش عارفه كي يديروا لهم. تشينا اللي من الاخضر اللي من الاصفر. هنايا في كونجيلاسيون تاني هاد الحيه كل القصب كيقولوا له القصب السكري منقيين دايرينه كونجلي. وهنا وين لقينا هذاك الحشيش راه سور لا دوات ما عرفناش تاعش. هذا كاين هاد الفلفله الصغيره الملوخيه، وهذا الحشيش ما عرفناش تاعش. هذا السلق، هذا خشين، هذا السلق
سبحان الله كل بلاد ومشى ياكلوا صالحهم. هنا هادو لي عبدوهم الالهه تاعهم. وهنايا كما قلت لكم لي فاي دو بريك بالروز، مصنوعين بالروز. كما قالت لي صاحبتي لازم تحمي الماء، تغلي الماء وتغطسي فيها الحبه وتخرجيها عاد باش تطرى تولي لك ورقه تاع ديول. تما حتى تفوتيها في الماء حامي. وهنا تاني هاد الاحجار عندهم شكي صانعينهم، صانعين العواد، صانعين ديكوراسيون. الروز تاني، الروز هنا راه بالشكاير الكبار بالشكاير الصغار. خاصني ندير روز، ندي هذيك الورقه تاع السوشي وندي لا صوص صويا وندي الفينيغر تاني اللي يديروها في الروز. هنا الروز تاني انواع، والروز يليق هذاك الغليظ المكور باش يطيب ويتلم. هنا تاني هذا الروز 10 كيلو. كاين تاني هذا النوعيه من الروز شكي يجي مبلاطي. هنا الروز عندهم اشكال وانواع والله ما تعرفيش تدي تيلدا. وهنايا راني وصلت للدار ولا كوموند تاعي تاع الكاطو راهي جات. كما راكم تشوفوا كنت كومونديت هاد الصابلي تصنعه ما شاء الله. هادو دو بواط، قابسه الكبيره وقابسه الصغيره فوالا. وكومونديت تاني كاطو شوكولا، هذا هو تاني زوج قوابس. شوفوا الكاطو كشباب، عندها خدمتها متقونه. قاطوها فوندون يدوب في الفم. غادي نخلي لكم الفيسبوك تاعها اللي هي انتريسي خاصها دير قاطو، خاصها دير طهاره ولا خاصها بلا تروح للعرس ولا تكوموندي عليها. عندها قاطوات تاع العرس ما شاء الله. غادي نخلي لكم الفيسبوك تاعها في اخر الفيديو. عيطوا لها في الماسنجر ولا رسلوا لها ولا تجاوبكم وتقول لكم على لي بخي وتقول لكم باش تخدم وترسل لكم كاع خدمتها. قلت لكم قاطوها يعجبني بزاف، مقي مفيني، لا فينيسيون عندها شابه واللوغو تاني ما شاء الله الله يعطيها الصحه. وكانت عطاتني هادو كادو، قالت لي هادو من عندي كادو العرايش. كي يقول له تشارك شحال من حاجه كنت نوريها لكم راكم معايا. هذه هنا شويه تفتت لي من درتها في اللوطو. هادوك لي براسلي تاني مطليين، لي سيجار، تشارك العريان، البقلاوه، حلوه كي يقولها لا باد داموند واللوز، وتاني حلوه اخرى كما كتشوفوا لتحت. وهذا كي يقولها مقرود اللوز. دونك شحال من نوع عطاته لي كادو، قالت هذا اوفير من عندي. نقولها صحيتي بارك الله فيك ويعطيك الصحه، خدمه ما شاء الله. كما راكم تشوفوا العرايش، سيجار والتشارك. وفي لابوات الدوزيام تاني عطاتني هادو دو بواط كادو. لابوات الدوزيام دارت لي البقلاوه ودارت لي الكاطو هذاك تاع لي فخوي. شوفوا الحبه تاع الحره ما شاء الله، والحبه تاع المندارين، والحبه تاع الخوخ. تحسب بصح الفاكهه وهي محطوطه ما شاء الله. خدمتها مفينيه وشابه. دونك اللي هي انتريسي خاصها كاطو للعراس ولا خاصها كاطو للطهاره ولا باغيه تروح تحمد الوحده ولا تتصل بها. خليكم مساجر تاعها الفيسبوك بلوتو الفيسبوك تاعها نتوما تتصلوا بها وهي تعطيكم المعلومات لي بخي وتعطيكم واش تخدم واش ما تخدمش. خدمتها مقيه ومفينيه كما راكم تشوفوا ما شاء الله. دونك هذا هو كاطويا تاع العيد مع القريوش والمقرود اللي كنت درته. الكحك ما درتش، مانيش عارفه الليله لا ندير ولا ما نديرش. المهم العام طويل والكاطو راهو كل يوم ورانا نتشهاو كاع العام وكاع العام رانا نديروا الكاطو. هذا هو كاطويا تاع العيد كنت شاركتها معكم. خدمه متقونه ما شاء الله. واللي مسحقه حاجه ولا نخلي لكم هذاك الفيسبوك تاعها اتصلوا بها. هي تعطيكم المعلومات وتعطيكم لي بري على كل شيء. نقولكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم. قبل ما نقولكم تبقاو على خير، هذا المورصو راني زدته الكابريس كنت شريتها عند اللي قلت لكم عليها. هيا دير 3.50 شريت فيها كيلو الكابريس. وهذه حلوه الترك اللي قلت لكم تاني شريتها 1.29 ولا 1.99 والله ما عقلت. غادي نوري لكم مشتريات اللي شريتهم. وشريت تاني هذاك فلون كراميل واللي شريتهم تاني من ماغازان ازياتيك. هنايا المزهر تاني ريحته شابه شريت تاع البلاد. شريت هذيك لافاي تاع السوشي، شريت الروز ولا صوص صويا.
وشا تاني يا ربي، وشريت الخل تاني اللي يديروه في الروز. دونك ورحت تاني للكارفور، شريت كيقولهم لي فاي دو سومون فومي تاع الحوت، اوراق الحوت كيقولهم فاي دو سومون فومي، وشريت لافوكا، وشريت سيغومي وكاع باش دير هكا داخل ديكوراسيون في السوشي تاعها. دونك هذه هي لاصوص صويا. وكنت شريت تاني الخبز والفرماج وكما راكم عارفين. هذا هو السومون فومي، شريت هادو 2 بواط. هادو الكبار ياكلوهم في السلطه وقاع يديروا عليهم الليم وياكلوهم هكا. شريت هذا الكامونبير، شريت كيقولوا له لافوكا، وهذا السيغيمي تاني باش يديروهم في الوسط. نسيت غير الخيار ما نسيتهش، انا نسيت ما شريتوش. وشريت هادو لي كيندر اللي مداريتين ياكلوهم ولادي، هادو هما. دونك هادو هما المشتريات تاعي. نقول لكم تبقاو على خير وصحه عيدكم، وما تنساوش تزوروها اللي هي انتريسي. هذا هو الفيسبوك تاعها غاتو دابي، هذا هو.